السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفو فيه واحد لا كوريكسيون بالنسبة للإكزامان تاع الموديول ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2 الخاص بالسيمستر 4. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نشارك معكم الطريقة اللي كنكتب فيها أنا بالنسبة لي زيكزامان تاع ليكونومي مونيتير. دونك بالنسبة لهاد ليكزارسيس اللي غنشوفو دابا ولا هاد ليكزامان كتعطى دي كيستيون ديريكت ولا انديريكت، ولكن ماشي خاصك أنك تجاوب في سطر واحد ولا جوج أسطر، وإنما خاصك دير واحد الموضوع اللي تلخص فيه جميع الأفكار اللي جاو في هادوك لي شابيتر اللي كيحدد ليك البروف. دونك كمثال عطينا هاد لا كيستيون هادي واش كيقول لك بلا لا موني ني كان فوال كي كوفر لا رياليتي دي زيشونج، فقط جمله وحده وانت كتوسع في هاد الفكره هذا. دونك هاد الكلمه هذه كنا سمعناها بالنسبه لا فيزيون كلاسيك. دونك لي كلاسيك هما اللي كيقولوا بانها لا موني فقط واحد لانترميديير اللي كيسهل علينا عمليات البيع والشراء لي زيشونج ديالنا. دونك سوا البروف كيعطيك اون كيستيون انديريكت بحال هاد الجمله هذه الاولى، ولا كيعطيك دي كيستيون ديريكت. مثلا كيقول لك ديفينير لا كونسيبسيون كلاسيك دو لا موني، يعني عرف ليا لي زيدي اللي جاو بهم لي كلاسيك بالنسبه لا موني. دونك بغيت انا فقط نشارك معكم الطريقه اللي كنكتب فيها انا، ما كيعنيش فقط بان هادشي اللي كنكتب انا هو الصحيح. عندك الحق انك تهز الطريقه اللي كنكتب فيها انا وتزيد شي معلومات من عندك ولا تنقص. دونك فقط بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي، وعندك الحق انك تزيد وتنقص اللي بغيتي. دونك ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. بداية يفضل بالنسبة لي أنا فاش كتعطينا واحد لا كيستيون وكنلقى اش من شابيتر اللي غادي نخدم عليه نبدا بواحد لا ديفينيسيون. دونك حنا خدامين في الموديول تاع ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2، دونك خاصنا نعرفوا شنو هي لا موني. وبالتالي كاين بزاف لي ديفينيسيون تاع لا موني، من بين لي ديفينيسيون اللي اختاريت انا انه لا موني بو être définie généralement comme tout ce qui est accepté en paiement des besoins et des services et les remboursements des dettes. دونك لا موني هو اي حاجه كتاكسبتا كتقبل علاش باش انني نخلص لي بيان اي سيرفيس ديالي. دونك اي حاجه كتقبل باش نخلص لي بيان انا اللي محتاجين، ولا باش نغومبورسي لي ديت يعني باش نخلص لي كريدي اللي عليا. دونك اي حاجه كتقبل سواء كانت فلوس سواء كانت سلعه، يعني بالنسبه للوتروك اللي كنا شفنا. دونك هادشي كامل دونك اون فوا هادوك لو بيان كيتقبل، فبالتالي غادي نسميوه لا موني. من بعد نقدروا نقولوا بلا لا موني اي كوني اون غروند ايفوليسيون ا ترافير لو طون، يعني لا موني دازت مراحل طويله على طول الوقت، يعني مده طويله دازت بزاف المراحل. اولا دون موني مارشانديز اللي كنا كنستعملوها في لوطروك، يعني في المقايضه كانت كتسمى اون موني مارشانديز على موني ميتاليك. دونك تحولت من موني مارشانديز لا موني ميتاليك، يعني اللي هي العمله النقديه سواء اللي كتكون بالذهب ولا هادو اللي كنتعاملوا الان. دونك من لا موني مارشانديز لا موني ميتاليك اي ابخي لا موني بابي اي الكترونيك، يعني الاوراق المعدنيه. لي موني الكترونيك هما لي كارت فيزا اي لي كارت بانكير اللي كنستعملوا دابا. دونك هذه ديفينيسيون صغيره اللي عطيت لا موني. دونك اون فوا كنسالي لا ديفينيسيون كنحط السؤال اللي عطاني البروف. دونك مثلا اسكو لا موني ني كان فوال كي كوفر لا رياليتي دي زيشونج، ولا quelle est la définition que la classique donne à la monnaie. Donc une fois انا كنعرف شنو هو لو شابيتر اللي غنخدم عليه، سواء كيعطيني بطريقه مباشره ولا غير مباشره، فبالتالي راه الخدمه تاعهم كامل كتبقى نفس الشيء. une fois خاصي الا عرفتي الشابيتر تاع لي كلاسيك خاصك تهضر على لو برينسيپ دو لوا دو بوشي اي لو برينسيپ دو لا نوتراليتي دو لا موني. دونك راهم نفس الافكار تاع لي كلاسيك. دونك دابا سالينا لا ديفينيسيون وحطينا لا كيستيون اللي غادي ندويو عليها، ندوزو للعرض. Donc, la vision classique de la monnaie est basée sur deux principes. Donc, les classiques qui sont basés elle est juste les principes. Premièrement, la loi de débouché. Yani, selon cette vision, les produits s'échangent contre les produits. Et tout produit en lui-même un débouche à l'autre produit. Ça veut dire, les classiques qui les produits s'échangent contre les produits. Qui يعتبروا أنه la monnaie فقط هي واحد le produit اللي كتسهل علينا لي زيشونج ديالنا. دونك لا فيزيون كلاسيك كتقول لك بلا لا موني سولمون ان برودوي اي تو برودوي اون لوي ميم ان ديبوش ا لوتر برودوي، يعني اي برودوي راه كيكمل لي زوتر برودوي، يعني اي كاع لي برودوي اللي كيدوروا في ليكونومي راهم واحد كيكمل الاخر. دونك سي ان ديبوشي ا لوتر برودوي باش كنخدموا
برودوي واحد ضروري خاصنا نستعملوا d'autres produits. Donc selon la loi تاع les débouchés il n'existe pas une sur ou bien sous-production. يعني ما يمكنش انني ننتج بزاف وما نلقاش ننتج بزاف لا برودكسيون وما تكونش على لا دوموند، ça veut dire سور برودكسيون ما كايناش، ou bien sous production يعني انه ما يكونش طالب على هذاك البرودوي ديالي وما ما يكونش طالب ننتج انا بزاف وما يكونش الطلب ديالي. يعني ما يمكنش تكون سور او بيان سور يعني كننتج اكثر من القياس، ou bien سو انني كننتج اقل من القياس. دونك سولون لا لوا دي بوشي تاع لي كلاسيك ما يمكنش انني نكون اقل ولا اكثر. دونك ديما كاينه واحد لا برودكسيون وكاينه واحد لا كونسوماسيون ديالها. كذلك كيقولوا بلا تو سكي برودوي فوندي، اي حاجه كتنتج ولا كتباع راها كتشرى. دونك ديما عندنا لا برودكسيون اي لا فونت اي لاشا، اي حاجه كتنتج راها كتشرى وكتباع. Et donc, chaque offre crée sa propre demande. Et chaque offre a les demandes ديالها. Donc, la monnaie n'est jamais conservée pour elle-même, mais uniquement pour ce qui est susceptible d'acheter. ما عمر الفلوس كنخبيها باش ندير بها الفلوس. دونك هنا لي كلاسيك ما كيعترفوش بلوطو دانتيغي. دونك حاليا ممكن ان الفلوس دير الفلوس، مثلا نحط فلوسي في البنكه وكنربح عليهم دي زانتيغي. مي لي كلاسيك كيقول لي بلا لا موني ني جامي كونسيرفي بور ال ميم، ما يمكنش لا موني تنتج ليا لا موني ولا نستخرج من لا موني لا موني. دونك elle est uniquement pour les susceptibles d'acheter. الهدف الوحيد ديالها انني نشري بها لي بوزوان اي سيرفيس ديالي. Donc la monnaie est un voile qui couvre la réalité des échanges. يعني هذيك السؤال اللي طرح علينا البروف حنا جاوبنا عليها. وكاين لو دوزيام برينسيپ اللي هو et deuxièmement la neutralité de la monnaie. Selon cette vision, la monnaie ne saurait modifier en rien les réalités des échanges. Les classiques يقولوا بلا la monnaie est neutre، يعني سواء la masse monétaire اللي كتدور في l'économie augmentat ولا نقصات، فبالتالي les échanges ما كيتغيروش، ما كيتنقصش مثلا لا كونسوماسيون ما كتنقصش وما كتزادش. Donc elle n'a qu'un moyen de règlement et n'a pas elle-même. Donc la masse monétaire سواء تزادت ولا نقصات ما كيتغيروش les échanges ديالنا. مثال si la masse monétaire multipliée par 2 إلا la masse monétaire اللي كتدور في l'économie ارتفعت بلو دوبل، tous les prix vont multiplier، كاع الأثمنة كيرتفعوا حتى هما multipliés par 2 حتى هما كيضربوا في جوج. et aussi les salaires et les revenus des ménages. donc la masse monétaire كتزاد، les prix كيتزادوا وكذلك les salaires et les revenus تاع الناس كيتزادوا، فبالتالي ما غادي يكون حتى شي تغيير. alors la monnaie n'a aucun effet sur l'économie، donc la monnaie est neutre. يعني سواء زادت لا ماس مونيتير ولا نقصات ما غادي يكون حتى شي تغيير على لا كونسوماسيون ديال لي ميناج في ليكونومي. وفي الاخير نقدروا نقولوا بلا لا فالور دي زيشونج او بيان لي بري ريلاتيف دو برودوي، يعني الاثمنه تاع لي برودوي اللي كتكون في الاقتصاد كتكون عندها جوج محددات، جوج الحوايج اللي كيحددوا لينا هادوك لي بري، يا اما باغ لوتيليتي يعني الحاجه ديالي ولا المنفعه اللي كيعطيني هادوك البرودوي، ou bien par la quantité de produits nécessaires pour leur production. Donc le produit إلا أنا محتاج ليه وكيعطيني منفعة كثيرة غادي يتزاد لو بري ديالو. وكذلك إلا كان لو برودوي باش ننتجو أنا كيكوتي ليا بزاف، فبالتالي اوتوماتيكمون راه لو بري ديالو غادي يكون طالب. دونك فبالتالي ما كتشوفوا ما كاين حتى شي حاجة صعيبة، فقط أنهم هادوك لي زيدي اللي قريناهم في الكور وكذلك في لي تي جمعناهم في موضوع واحد، درنا مقدمه والعرض وناقشنا فيه كاع لي زيدي اللي جاوبهم لي كلاسيك اللي هما البرانسيپ دو لوا دو ديبوشي وكذلك لو برانسيپ دو لا نوتراليتي دو لا مون. دونك سي سامبل، تقريبا نص ساعه باش نكتبوا هادشي كامل وما نفوتوش 20 سطر. دابا نمشيو نشوفوا بالنسبه لي كينيزيان. دونك كذلك بالنسبه لي كينيزيان سواء كيعطيك اون كيستيون ديريكت كيقول لك définir la monnaie chez les Keynésiens ولا كيذكر لك la théorie de la préférence pour la liquidité ولا كيذكر لك le taux d'intérêt. دونك هادو ثلاثه راهم كيصبوا في نفس الشابيتر اللي هو لا موني chez les Keynésiens. فبالتالي اون فوا خاصنا نعرفوا فقط اش من شابيتر علاش كيدوي السؤال، وراه الخدمه كامله كتبقى نفس لي زيدي خاصنا ضروري نذكروهم. دونك شفنا دابا الشابيتر تاع لي كينيزيان. دونك نشوفوا دابا المقدمه.
بالنسبه المقدمه نخليو نفس المقدمه ما حتى مشكل ولا دير مقدمه من عندك. La monnaie peut être définie généralement comme tout ce qui est accepté en paiement des biens et services et le remboursement des dettes. Donc من بعد هنا الى بليزيور كاركتيرستيك. هنا بغيت نبدل ونذكر لي كاركتيرستيك تاع لا موني. دابا حنا كندويو بلا موني بصفه عامه، ما كندويوش بالنسبه لي كلاسيك ولا لي كينيزيان، كندويو على لا موني اون جينيرال. دونك لي كاركتيرستيك دو لا موني عندك الحق تهضر على الكاركتيرستيك ولا لي فونكسيون. دونك سي لا ميم شوز. دونك الى بليزيور كاركتيرستيك كوم لا فاليديتي. كنا قلنا بلا من بين المميزات تاع لا موني بان فاليديتي. Ça veut dire que sa valeur reconnue universellement. يعني في اي بلاصه في العالم مشيتي ليها ان فوا غادي تعطيه الدرهم يقول لك بحال القيمه ديالها بالعمله المحليه. وكذلك الى ديورابل يعني نون بيريسابل، ما كتفقدش القيمه ديال الفلوس باستثناء الا كان شي انفلاسيون. دونك هنا مثلا برودوي كتشري ب 100 درهم خاصك 200 درهم، دونك هنا القيمه ديالها ما بقاتش صالحه. هذا الاستثناء الوحيد. Donc la monnaie مميزة تاعها انها durable كدي مدة طويلة et encore il est divisible, c'est-à-dire qu'il y a plusieurs types de la monnaie. كاينة la monnaie métallique اللي هما العملة المعدنية، la monnaie papier العملة الورقية et la monnaie structurale les chèques et les cartes bancaires. Donc كنا مقدمة وذكرنا لي كاركتيرستيك. دابا نحطو لا كيستيون اللي غادي نجاوبو عليها هي لا ديفينيسيون كو كينيز دون على la monnaie. هما التعريف اللي جاب لينا ولا الافكار اللي جابوا لينا كينيز بالنسبه لا موني. Donc, dans l'analyse keynésienne, la monnaie n'est plus seulement un intermédiaire neutre des échanges que les agents ne détiendraient que pour effectuer le règlement, mais elle estime que la monnaie est désirée pour elle-même. Donc هنا كينيز كيقول العكس تاع هذاك الشيء اللي قالوا لي كلاسيك. كينيز كيقول بلي الفلوس ماشي هي فقط واحد الانترميديير نوتر اللي الهدف منه الرئيسي هو لو ريغلومون دي زيشونج بور افيكتي لو ريغلومون. ماشي الهدف الرئيسي منه هو انني نشري به لي بوزوان اي سيرفيس ديالي، مي il estime que la monnaie est désirée pour elle-même. يعني la monnaie fait la monnaie. ممكن من انني هذوك الفلوس يعطيوني يخرجوا ليا فلوس اخرين انطلاقا من لوطو دانتيغي. دونك لوطو دانتيغي retrouve sa place chez كينيز. دونك كينيز كان من الاوائل لانه اكتشف لوطو دانتيغي واللي اسس لوطو دانتيغي واللي خدم به. دونك اين فوا تسمع لوطو دانتيغي خاصك تكتب كينيز، وان فوا تدوي على كينيز خاص ضروري تذكر لوطو دانتيغي. Donc le taux d'intérêt retrouve sa place chez Keynes et aussi une grande importance dans l'activité économique. Une fois Keynes بدا كيخدم بهذا لو taux d'intérêt, l'économie en général بدات في la croissance ديالها. Donc la dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire est écartée. من قبل كان واحد الفرق شاسع ما بين la sphère réelle et la sphère monétaire، ولكن فاش جا كينيز وفاش جاب لو taux d'intérêt فإنه قرب من هاد جوج لي ديكوتومي. la sphère réelle قرب منها جوج لي سفير، لا سفير ريال اي لا سفير مونيتير، فبالتالي الى ايكارتي يعني بحال مسحها. دونك قرب من لا سفير ريال اي لا سفير مونيتير. دونك هنا كينيز elle a essayé de répondre à la question pourquoi les agents économiques détiennent la monnaie. دونك هنا كينيز واحد السؤال اللي ضرو في راسو، علاش لي زاجون ايكونوميك كيحتفظوا بالفلوس ديالهم، علاش ما كيديبونسيوهمش ولا كيخسروهم في النهار الاول. اون فوا كيشد الصالير كيخسروا كامل في نهار واحد. دونك هنا الى تروف 3 ريزون ماجور جوستيفي سيت ديتونسيون. لقات 3 الاسباب رئيسيه اللي كيفسروا هاد لا ديتونسيون. اول موتيف هو premièrement c'est le motif de transaction. signifie que les agents détiennent de la monnaie pour effectuer des transactions quotidiennes. يعني واحد لاجون ايكونوميك كيخبي الفلوس pour un motif de transaction. يعني باش ندير به les transactions quotidiennes. Ça veut dire c'est l'achat تاع les besoins et services اللي انا كنكون محتاج ليهم. دونك هنا ici la monnaie considère comme un instrument des échanges. يعني كنخبي فلوسي بالنسبه للموتيف دو ترانزاكسيون فقط باش ندير دي انسترومون دي ايشانج اللي هو لاشا تاع لي بيان سيرفيس اللي كنحتاجهم. يعني فاش كنشد الصالير في الاول تاع الشهر ما كنخسروش كامل في النهار الاول، وانما كنخبيه لمده شهر باش يدي لي شهر كامل اللي على طول هذاك الشهر نقدر انني نشري دوك لي بيان سيرفيس اللي غادي نحتاجهم انا. دونك هذا هو لو برينسيپ لو موتيف الاول. Deuxièmement, il y a le motif de précaution, c'est-à-dire que les agents gardent de la monnaie pour faire face aux dépenses imprévues. يعني
كنخبي انا فلوسي بوغ لا بريكوسيون، يعني كنقول بالعربيه كنخبي فلوسي لدوير الزمان، يعني كنخبي الفلوس واحد المده طويله، ماشي فقط شهر وانما عامين او اكثر لاي حاجه ممكن انها توقع ليا، باغ اكزومبل اكسيدون، مرض، وفاه ولا اي حاجه. دونك اي حاجه ممكن توقع كنلقى هذوك الفلوس عندي يعني لدوير الزمان. Ici, la monnaie est une réserve de pouvoir d'achat، يعني selon le motif de précaution كيكون عندي واحد البوفوار داشا على مده طويله. دونك اون فوا كنحصل كنلقى ديما هذاك لو ريزيرف. وفينالمون كاين لو موتيف دو سبيكولاسيون اللي كيقول بانه كو لي زاجون بريفير دو انفستير لور كيقول بان لي زاجون بريفير d'investir sur les marchés financiers pour réaliser des plus-values. Donc من بدايه لي زيد اللي جاهم كينيز ولاو كيخدموا بلو طو دانتيغي، وبالتالي هنا فين بانوا لي مارشي فينانسيير. بالنسبه لا سبيكولاسيون كاين دي زاجون اللي كيفضلوا انهم يحطوا فلوسهم في لي مارشي فينانسيير، سا فو دير لاشا دي زاكسيون اي دي زوبليغاسيون. علاش؟ بوغ رياليزي دو بلو فالي، يعني نشري واحد لاكسيون دابا ومن مورا عامين ولا 3 سنين ولا 5 سنين نبيعو وبالتالي غادي نربح منه. وهنا لا موني اي ديزيري بوغ ايل ميم، سا فو دير كو لا موني في لا موني انطلاقا من هذوك الفلوس نتجو ليا فلوس اخرين. دونك كيفضلوا انهم يحطوا فلوسهم في لي مارشي فينانسيير pour réaliser des plus-values avec un risque de perte de capital. دونك هنا كاين واحد لو ريسك تاع انك تخسر، حنا خاص تكون عندك واحد لا كونيسونس مزيانه لهذاك لو مارشي. او بيان الا ما بغاش لاجون انفيستير il veut garder la monnaie sous forme liquide. دونك الا ما انفيستيهاش كيخليها sous forme liquide في الجيب. دونك وهنا سي لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي، هذا هو لو برينسيپ تاع الكينيزيان، سي لا تيوري بور لا بريفيرونس بور لا ليكيديتي ذكرناها في الاخر تاع الموضوع ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا راه ما حتى حاجه ما صعيبه، فقط اننا دوك الافكار اللي جاوا بها كينيز اللي قرينا في الكور او في دي جمعناهم كتبنا مقدمه والعرض لخصنا فيه حطينا فيه العصاره تاع كاع دوك الافكار اللي جا فيهم. دونك ما فتناش فيه 20 سطر وفي نص ساعه كنظن انها راه كافيه باش تكتب موضوع بحال هذا. دونك كنتمنى انني نكون شرحت لكم الفكره مزيان، وريتكم الطريقه اللي كنكتب فيها انا. دونك خذوا الفكره كيفاش كنكتب انا وخدموا بالطريقه اللي كتعجبكم ولي زيدي اللي كيبانوا لكم انهم صحاح. دونك بالنسبه لهذا لو دوكومون هذا غادي نخليه لكم في لا ديسكريبسيون لا بغيتو تيليشارجيو. نتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.